المواطن، اختي المواطنه، هادم خواتنا الناس المؤمنين الطيبين مشاو عند الله، اللي كيحسوا بالدراوش وبالامه، وكل شيء رخيص. البيضة غاليه، الصاد دابا الدرويش عملوا له البيضة 3 ريال، وكيلو د البطاطا ب 1000 فرنك، وكيلو د اللحم 12000. ما غيشريه الدرويش؟ كياكل pobrecito بعينه كيخلف. والله ياخذ الحق والدعوة الله. اجي احمد اللي ماشي من ماشي بحالي. والله هشام، حنا كنبيع تمر اليوم، ديك النهار مدوله، دابا التمر ها انت كتشوفها، دواء ديال القلب، احسن فطور. واذا فطرتي بالتمر ديما تصبح القلب ديالك limpio. ها التماره ب3 دراهم، احسن ما تمشي تشري ماربورو ولا ماركيز تقتل راسك. ها تشوف، كتشوف، والله العظيم الا دواء هذا. صور اللي خرج في سوق المركز. هذا.